الفينومين اخر حاجه بالنسبه لهذا الكورس الثاني ديال لي زوند ميكانيك بروغريسيف بيريوديك، وهو فينومين troisièmement. دونك لما نسميوها troisièmement كبيره، دونك هي ولا هو الفينومين دو ديفراكسيون. دونك هذا الفينومين دو ديفراكسيون سهل. دونك ناخذ واحد لوند انسيدون. دونك لي زوند انسيدون كيكون هكا، نحاول نحطو هادشي مزيان. لوند انسيدون هكا هكا، وداكشي راه قد شي يبان. زون انسيدون ياك. دونك عندنا ما بين عندنا هاد لا ديستونس هادي هي لومبدا، وعندنا واحد لوبستاكل. دونك هادي هي لا ديستونس من هنا لهنا هي لومبدا، ومن هنا هي لومبدا. دونك عندنا واحد لوبستاكل ناخدوه حتى لهنا ماشي مشكل. لوبستاكل عنده واحد لوفيرتور ولا اون فونت، كنقولو اون فونت. واحد الفونت ياك، اون فونت d'épaisseur. دونك ها ليبيسور هادي هي لا فونت ياك. دونك هاد بحال هاد يعني هاد لوفيرتور هادي، دونك هي هاد لوفيرتور هادي هي الفونت. عند واحد d'épaisseur ا. اش كنلاحظوا هنايا؟ l'épaisseur نسميه ا. هاد المسافه هادي دونك هاد l'épaisseur هذا ا. اش كنلاحظوا بان هاد ا راه كبير، هادي راه كبيره على هاد لا لونغور دونت. دونك راه كبيره على لونغور دونت. دونك هاد لوند انسيدون، دونك هادي نسمي اونت انسيدون. الاوند انسيدونت ملي غادا دوز من هنا اش غادا دير؟ غادا تكمل، يعني غادا تولي بحال هكا. يعني هادشي هذا راه كاين لوبستاكل، هاد لوبستاكل هذا غيضرب فيه، يعني هذا ما غيدوش وهذا ما غيدوش، ولكن غيدوز هادشي هذا. دونك غادوز بحال هكا. واحد جوج ثلاثة أربعة خمسة. تقطع لي الفيديو. دونك نعاود نشرح هذا الشيء هذا اللي كتبت. دونك عندنا لي زون انسيدون. دونك لونت بحال يعني بحال ضربنا بالضوء فواحد الفونت. داك الضوء عنده واحد لا لونغور دون يعني لامدا ياك. وهاد لافونت هادي عندها واحد ليبيسور لي كبر من هاد لا لونغور دونت لامدا. يعني هادو ها لي زون انسيدونت غاديين. دونك اون فوا هاديك لا لونغور دونت لامدا ديالهم راهم ياك. عندها ديك لونغور دونت لامدا ها هي اللي هي صغر من ليبيسور، اللي صغر من ليبيسور، صغيره بزاف من ليبيسور. يعني هاد ليبيسور يعني هاد الفونت هادي عندها واحد ليبيسور اللي هو ا كبر. دونك عندها هاد الفونت عندها واحد ليبيسور ا. يعني فينا نشوفو هاد ليبيسور راه كبر من هاد لا لونغور دونت لامدا. دونك هاد لي سونت انسيدونت يعني داك الضوء طلقناه عنده واحد لا لونغور دونت كما قلنا
هي لامدا ياك، هما غاديين لي زونط انسيدونت غاديين ياك، اون فوا غيضربو هنا. دونك هادو اللي منهم لوبستاكل يعني هادو راه ما غيدوزوش، راه هذا كاين واحد لوبستاكل هنا، دونك هادو راه ما غيدوزوش، وهنا يعني غايت هنايا راه ما غيدوز، ولكن هادشي هذا غيدوز بحال هكا. دونك غيكون بحال هكا. وهادو هما لونط ديافراغمي، يعني ملي كيكون هاد الفونت ديبيسور ا كبر، يعني هاد الفونت هادي ليبيسور ديالها كبر من لومبدا، يعني ليبيسور ديال هاد ا، يعني ليبيسور ديال هاد الفونت كبر من لا لونغور دون لامدا، يعني لونت نقول بان لونت ترافيرس، هنايا لونت انسيدون ترافيرس ياك لا فونت، ترافيرس هاد لا فونت سون شونجي، يعني لا فونكسيون لونط انسيدونت غادي هكا ياك، يعني ملي يدوز من هاد ليبيسور راه باقيين هما، ولكن يعني لا فورم ديالهم ما تغيرش. شونجي sans changer ni de forme، هادشي كنتمنى يكون باين. دونك ني الفريكونس، ني دو فريكونس يعني الفريكونس ما تغيراتش، باقا نفس الفريكونس. ني دو فيتاس، الفيتاس نفس لا ميم فيتاس، دونك شونج ني دو فيتاس ياك، اي ني دو لونغور دوند، كاين ديك لونغور دوند هادي باقا هي لا ميم، ني دو لونغور دوند. دونك الحاجه الوحيده اللي تغيرات يعني غير واحد لابارتي، دونك هاد لابارتي هادي ما دازتش حيت كاين واحد لوبستاكل، حتى هاد لابارتي هادي هنايا هادو كاين واحد لوبستاكل وما دازوش. دونك جوست اون بارتي اي بلوكي، دونك هاد لابارتي هادو راه تبلوكات يعني ما دازت. دونك اون بارتي جوست اون بارتي اي بلوكي. اجي دابا حنا غناخدو دونك هاد لي زون انسيدون نفسهم، دونك لونط انسيدونت ياك، ناخدو 5 جوج 3 4 مكانش خصو يكون بحال 5، ناخدو 5. دونك هادي هي لا لونغور دوند لامدا ياك، ولكن دابا اش غناخدو ديك الفونت ياك، ديك الفونت تقريبا بحال هكا، ولكن هاد ليبيسور هذا هو ا ياك، هذا هو ليبيسور، هادي الفونت ديبيسور ا. وهنا اش كنلاحظوا بان ا اصغر من، تقدر تكون صغر، هنايا ا اصغر من او تساوي، دونك عندو اصغر من او تساوي، تقدر تكون هاد الفونت هادي، هاد ليبيسور هذا راه قد ديك لا لونغور دوند لامدا اولا صغر منها، ا صغر من او تساوي، دونك هاد ليبيسور هذا صغر من او يساوي لا لونغور دوند لامدا. دونك اش غيطرا هنا، دونك دوك هاد لوند هاد لوند انسيدونت ياك،
غادي يشونجيو لا فورم ديالهم وغيوليو على شكل، غيوليو دو فورم سيركولير. يعني هاد لوند هادو غيغيرو الشكل ديالهم ملي كتكون هاد ليبيسور ا صغر من او يساوي لا لونغور دوند لامدا. هاد ليبيسور ديال هاد الفونت صغر من او يساوي لا لونغور دوند، يعني هاد لوند انسيدونت ملي غيدوزو من هنا غيغيروا الشكل ديالهم، دونك غيوليو على شكل ولا سو فورم سيركولير. عندنا 1 2 3 4 5. خصنا نحاول نقاد داكشي نقاد شويه. شي حاجه مهم ماشي هكا. و هاد لا ديستونس هادي راه هي نفسها لا لونغور دوند لامدا. هادي اونت ديفراكتي، دونك مني ا كتكون صغار من او يساوي لونغور دوند لامدا، يعني لونت بغينا نكتبهم كنتمنى هادشي يكون باين. دونك لونت دونك لونت شونج في الاول. شنو وقع مني صغر من هاد ليبيسور هذا صغر، هاد ليبيسور ديال هاد الفونت صغر من يساوي هاد لا لونغور دوند هادي. دونك شنو وقع؟ لونت انسيدونت لونت شونج، يعني هاد لونت انسيدونت غيروا الشكل ديالهم ولاو سو فورم سيركولير. شونج دو فورم devient circulaire. وهاد لا فونت هاد لا فونت غتلعب الدور ديال واحد السورس، غادي تلعب واحد الدور ديال واحد السورس بونكتويال دونت سيركولير. يعني غادي تلعب واحد الدور ديال واحد السورس اللي كتخلق واحد اولا واحد لي زونت سيركولير. دونك لا فونت d'épaisseur، donc la fente d'épaisseur 1 d'épaisseur يمكن نكتبوها بحال باش تبان. l'épaisseur 1 se comporte comme une source ponctuelle d'onde circulaire. d'onde circulaire إلا بغينا نقولو عاوتاني بأن هاد دونك علاش عندنا لا ميم لونغور دوند لامدا، يعني هاد لوند انسيدونت وهاد لوند ديفراكتي. لوند انسيدونت اي لوند ديفراكتي اون عندهم لا ميم، دونك باقا عندهم لا ميم بيريود. هاد لوند انسيدونت وهاد لوند ديفراكتي راه عندهم نفس البيريود و لا ميم فيتاس، نفس الفيتاس دو بروباغاسيون، لا ميم فيتاس. دونك غيكون عندهم
دونك لا ميم دونك لا ميم لونغور دوند، لا ميم دونك غتكون عندو لا ميم لونغور دونك لا ميم لونغور دوند، يعني هاد لا لونغور هادي هي نفسها هادي. دونك الا بغينا نحسبو لونغل دو ديفراكسيون، دونك غنحاول نكتبها، غادي نحاول نجيب دونك غادي نحاول نكتبها هنا، دونك غنكتبها هنا كا بغيتو تعرفوها، كنديرها هنا. دونك لونغل دو ديفراكسيون لونغل دو ديفراكسيون هي سينوس دو تيتا، تيتا صغيرة، دونك هي تقريبا تيتا اللي كتساوي، دونك سي تيتا تقريبا هي تيتا لأنها تيتا صغيرة، دونك هي لا لونغور دوند لامدا سور ليبيسور ا. دونك إلا بغيت نمثلها أنا هنايا كي غادا تكون دايرة على هاد الشكل هذا. إلا بغينا نديروها بحال هكا نديروها بالخضر ماشي مشكل ياك، نمثلوها. دونك هي هادي، دونك هادي هاد الزاوية هادي هي تيتا، لونغل دي ديفراكسيون من هنا لهنا. كنحاولو نديرو عاوتاني هادي هنايا، دونك تا هادي تيتا، وهادي تا هي راها تيتا. تا شوف باش ما دير هادي هي تيتا وهادي تا هي تيتا، ديك لونغل دي ديفراكسيون. دونك الا بغينا نمثلو هادشي زعما لونغل دي ديفراكسيون حسبناه يعني هو هذا، دونك كنمسحو هادشي هذا بحال هكا سي بون، كنمسحوه كيكون بحال هكا. إلا بغينا نحسبو ديك لونغل دي ديفراكسيون ونرسم داكشي غيكون بحال هكا. دونك كنتمنى يكون هادشي واضح والله يسهل عليكم.